الحقائق اللي انتدبت من قبل الهيئة الوطنية لحقوق الإنسان. بطبيعة الحال أول لقاء اللي تجرى في هذه اللجنة ديال تقصي الحقائق هو اللقاء مع أسرة الفقيد. بطبيعة الحال الهيئة قدمت التعازي الحارة لعائلة الفقيد، وكان الدور ديالها بالدرجة الأولى هو التعريف بالهيئة والتعريف بالمهمة المنوطة بهذه اللجنة ديال تقصي الحقائق. كما كتعرفوا على أن النتائج ديال هذه اللجنة غادي تخرج في شكل توصيات إلى حدود الساعة غتبقى سرية، ولكن لمسنا شيء أساسي: الصبر ديال عائلة الفقيد والوطنية الصادقة ديالهم بالدرجة الأولى، في إشارة واضحة أنه قال على أن مصلحة الوطن فوق أي اعتبار. طبيعة الحال هناك شجاعة من قبل العائلة ديال الفقيد. سألنا مجموعة ديال الأسئلة، تلقينا إجابات. كاين مجموعة من الإجابات اللي منتقات عن طريق الرواية أو السماع، وكاين إجابات اللي صريحة واضحة. دائما فيما غيكون شي جديد غنخبركم بها، وبطبيعة الحال الهيئة ستنظم ندوة صحفية لإعطاء كافة الملاحظات ولإعطاء كافة المعطيات اللي استقطها من كافة الجهات سواء الرسمية أو اللي عاينوا الواقعة عن كثب. وشكرا.